السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. أزول فلاون السما، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. رمضان مبارك، ان شاء الله ينعاد علينا بالصحة والهنا يا رب العالمين. اليوم ان شاء الله ندير معاكم هاد la recette تاع طاجين الخوخ. طاجين الخوخ c'est un plat algérois تقليدي، ان شاء الله يعجبكم هاد le plat. دوك نجوز مباشرة معاكم نعطيكم les ingrédients والطريقة اللي درت بها الطاجين. بسم الله. اول حاجة نديروها، انا درت مغرفه كبيرة تاع الزيت مع مغرفه تاع مارغرين ولا زبدة ونقلي فيها le poulet. انا درت الطاجين هذا درتو بال poulet، وانتم تقدروا ديروا لحم واحد اخر. نقلي مليح هذيك la cuisse de poulet حتى تتحمر مليح من الجهتين، ونزيد عليها حبه بصل كبيرة مسكرفجه، ونزيد نقلي البصل مليح. وانا هنا درت مغرفه صغيرة تاع الزعتره تاع ال thym. وبالنسبة للتوابل انا ندير القرفه، ولا نتوما تستعملوا الفلفل الاسود ديروا تاني نص مغرفه صغيرة تاع الفلفل الاسود. وبالنسبة للقرفه انا درت même pas نص مغرفه صغيرة تاع القرفه، وزدت عليهم كمشه تاع حميصه. الحميصه تاعي هنايا طايبه، في هاد le plat de préférence الحميصه تكون طايبه. ونملح، ندير شوية ملح. وكما تعرفوا المرقه البيضاء ما لازمش ديروا بزاف الملح، sinon تجيكم مالحة. نخلي كلشي يتقلى على نار هادية. ومن بعد نمرق بالماء سخون حتى يتغطى le poulet تاعي. ما لازمش ديروا بزاف، mais كيما راكم تشوفوا سما قريب تغطى كامل le poulet. نجوز ندير des boulettes تاع la viande hachée، وهذا هو الحشو اللي نديروهم للعجيجات تاعنا. انا درت ال viande hachée ودرت عليها نص بصله رابيتها ودرت عليها الملح، وهنايا درت مغرفه صغيرة تاع الزعتره ال thym، وانتم لا تستعملوا الفلفل الاسود ديروا مغرفه صغيرة تاع فلفل اسود، وديروا شوية معدنوس. وانا كنت زدت شوية la chapelure، غير شوية باش تجوني طريين هاد الحشو هذا، ونديرهم des boulettes. كي نكمل كامل نديرهم في المرقه يطيبوا واحد نقولوا حتى 12 دقيقة هكذاك. كي يطيبوا كامل نحيهم ونخليهم يبردوا. ونجوز هنا نديرو العجيجه تاع البطاطا. انا هنايا كنت خديت زوج حبات بطاطا غليتهم في الملح وعبستهم كاع ب la fourchette، وهنا نزيدو عليهم نقولوا 3 حتى 4 حبات تاع فروماج، تاع ال fromage en portions، ونزيد عليهم شوية تاع المعدنوس مقطع، ونزيد عليهم حبه تاع البيض، وانتوما تقدروا تزيدوا لها شوية تاع فلفل كحل. نعبس كلش ب la fourchette ونخلي هاد الخليط في الثلاجة الفريغو حتى يبرد شوية باش نقدروا نديروهم عجيجات facilement. ناخذ هنايا حبه بيض ولا البيض تاع البيض نضربوه مليح، وهنايا اللحم كان طاب لنا وبرد، وهنايا la chapelure الخبز اليابس والفرينه. والطريقة دوك تشوفوا كيفاش نديرهم. ناخذ شوية فرينه في يدينا الا كانت تلصق هذيك البطاطا، ونحلوها هكذا ونديروا لداخل la viande hachée، la boulette تاع la viande hachée. وندوروها مليح هكذا على شكل دائرة، ونرمدوها في الفرينة ومن بعد في البيض. ومن بعد في la chapelure في الخبز اليابس. انا دوك نكملهم كامل ونجوز نقليهم. voilà انا سخنت الزيت، دوك نقلي كامل هاد العجيجات. Voilà، انا كملت كامل قليتهم، ودوك نجوز معاكم نوريكم كيفاش قدمتهم في طبق التقديم. Voilà البنات، le plat تاعنا وجد وجا بزاف بنين. ان شاء الله تكون عجبتكم la recette تاع اليوم، ولا عجبتكم la recette تاع اليوم ما تنساوش ديروا لي j'aime la vidéo وتبارطاجيوها مع الحباب تاعكم. وما بقى لي نقول لكم غير صحة فطوركم وبقاو على خير، نتلاقاو ان شاء الله في وصفه جديده. مع السلامه.